نعيشوهاش. حاجة في الباك هو ال mental، باش تعرف كيفاش تجيري stress ك وتردو un stress positif اللي يخليك انت تعرف كيفاش تقرا. لازم مخك يكون حاضر، يكون واعي، et surtout يكون منظم، باش تنجم انت تفرح العائلة وتفرح روحك وتاخذ الباك. هذا ما نتمناه، ان شاء الله كل عائلة تفرح، ان شاء الله كل واحد يعدي قاعد يفرح. انك تكون حاضر mentalement راه زاده ماهيش سهله، mais واحد لازم يرد باله من كل الارهاق اللي ينجم يمس ال mental. عدد ساعات النوم مهم، شو تاكل مهم، انه فك الجمعة الاخرانية تحب تعمل كل شيء، راه تنجم زاده تولي فاتورته لا قدر الله مش ولا بد كي تجي تعدي. donc c'est un tout، خلي روحك حاضر وفرشك باش تعمل احسن الامتحانات ان شاء الله وتعدي ال bac comme il faut. نقيب، نصيحة كابو، كواحد عدى الباك ونجح، ومن بعد كابو تعداو عليه ستة باكات ما شاء الله، نقيب، هكا ولا؟ بارك الله اولادي. voilà، donc شو تنصح les jeunes نتاعنا؟ انا ننصحهم حاجة صغيره. احنا عندنا حاجة نمنوا بها maître منذ الصغر: الباك ردوا بالكم راهي مفتاح المستقبل. متفقين في هذا كل. اما انا نعطيكم نصيحة بسيطة جدا ما فيها حتى شيء: قبل الامتحان ب3 ايام انسى الباك. 3 ايام؟ اي نعم، وحصل ما في الصدور. لا. برشا نقيب. ولا لا، ضحك، نكت، جو قاوي. ونكتو. يا ولدي لاعب كذا، انسى الحكاية هذيك الكل، خاطر راك ماكش باش تضيف حتى شيء. اذا باش تضيف حاجة باش تضيف stress لنفسك، ولذا خلي هي نصيحة جميله، اما الاولاد اللي يتفرجوا فينا ما تسمعوش، كملوا قراوا، ام مش برشا. 3 ايام راحة مش علمية راهو. يا جماعة ما تاخذوش راي رفيق، ما تكملوش تقراو، راهو stress. اه عركة ولا؟ OK باهي، OK يلا. stress راهو ما يصلحش ويخليكم معناتها ما يسمى بال surmenage. تعرف شنو؟ تلقاه مسكينه راقده على الكتب. علاه؟ قبل ب3 ايام راهو فات الامر. خليك à l'aise و après tout راك تنجح ولا ما تنجحش، والديك يقعدوا ديما يحبوك، ديما يموتوا عليك. مش باش نكره بنتي انا ما خذتش الباك. فرصة اخرى. احنا نقولوا حتى اللي يعاود يتقوى، هذيك بالعاني c'est psychique، باش تخلي ديما النفس بتاع الاقدام وبتاع المعاوده يبدا positif. اللي يعاود ساعات لا قدر الله moyenne وتقوى وياخذ orientation خير و carrière وتتبدل ومستقبله يتبدل. وكي قلت نقرا في 3 ايام الاخرانيين، بعيد على الفضل كنقيب، كيما قلت انت مش برشا قرايه، اما واحد باش يريفز، باش ياخذ les fichiers نتاعو، يعمل طلع على اخر ثلاثة اربعة chapitre وات، exercice ات بالعين. مهم انك تقعد لاخر لحظه، اما كالتصبيح ولا ساعتين نوم ليلة ال examen، هذاك اللي نجم يقلق. زيدون، انت المثال اللي نحن نفتخروا به لهنا باش نحيو الضغط على الشعب الكل. انا عندي الباك. انا عندي الباك ماش ال mental. انا كلها حطتني باش ندوبل كلها وانا ركش ومشيت عديت وحدي. وكي ترى les parents يعملوا ضغط، نذكر صاحبي ودوبل ودوبل ثلاثة مرات، راهو امه فاكيه بندق كبش نتاع نتيح وداخل sachet ويعمل هكا، وراهو قرايه maître قراي نتذكروا، اما الوالدين نتاعو عملوا له blocage. وريت نحن نفذكوا بها تو يقول لك نقيب الحمد لله ولادي ماخذين الباك. صحيح الباك مهم، وبرا ما خذيتش الباك راهو تنجم تنجح، راهو برشا ما همش ماخذين الباك، ماهيش ماكش كارثة ولا مجرم ولا حاجه، ينجم ربي يجيب لك حاجة ما خير. انا خذيت الباك وعديت، ولازمك ترى وقت نجاح ما صدقتش رفيق، نتذكرها والله يا رفيق، متخبي في البيت تحت بطانيه ويعملوا امي داخت، امي طلبت الوزارة من الاخر، هي من الاخر كلهم جاني SMS ثبتوا لي، عطات النمر وكل يا ولدي، وكانت هي فرحه باهيه. اما لكن اذا مش مكتوب الباك ما تنجم تنجح. période الجمعة الاخر اللي قبل الباك كيما هذه. حتى groupe ما حب يقبلني. حتى groupe؟ حتى كلها انشتاينات وحدي، كما قال النقيب شوية في شيء والدعاء. والله يا رفيق نقول له يا ربي انا وحدي ما تخلينيش، لا هزني امي لا عزيزي لا، والله وحدي مشي. وحدك تمشي؟ وحدي وحدي. منبوذ في العائله. منبوذ، إيه مش منبوذ. قلت لهم ما تركبونيش stress هذاك، تقوموا الصباح. والله مشيت وحدي وربي ما خيبني. ونجحت وربي ما خيبكش وكملت قرايتك. الحمد لله يا رب. وخدمت في اختصاصك. وهاني جاتني انت، الحمد لله خير النعم، الحمد لله. كلمة فتحي ما عادش وقتها. كلمة كلمة على زياده، عندي شهادة تؤكد معناها انه قداش نابغه الوليد، معناها الاستاذة سامية جمل معناها. تحية لها. قابلتها وقالت لي قداش طيارك الولد وقداش بقى. مرة كانت مجبرة باش تعاود له الامتحان خاطر نقلوا عليه، مش هو اللي نقل، هذاك علاش قالت له عاود الامتحان. المرة الاولى خذا 16. عاودت له نفس الاسئله. نفس الاسئله، خذا 4، قالها مانيش في forme. 16 وبعد 4. اي تحية لها، تحية لها.